الموضوع هو القفة ديال رمضان اللي كيعطيها جلالة الملك، اللي هي كتجي من المؤسسة ديال التضامن محمد الخامس. واحد الميساج بلي هاد القفة هادي اللي كاينة يعني في المغرب اللي كيعطيها جلالة الملك وكيوقف عليها براسو، راها فابور، راه ما كنخلصوا فيها والو. الشعب المغربي ديك النسبة اللي كتشد هاد القفة هادي راه ما كيخلصوهاش. غير باش نوضحوه، حيت دابا حنا معنا شي كائنات غريبة في البلاد كيبغيو يسوقوا لشي حاجة ويشوهوا شي حاجة هي زينة وكيبغيو يبينوها ما زيناش، وكتوصل للناس اللي خارج البلاد والاعداء ديالنا. هذه ما كتخلصش، هذه واحد الكرم والجود ديال جلاله الملك كيعطي هذه القفه هذه لواحد النسبه من المغاربه. ما كيعنيش هاد الناس اللي كيشدوا هاد الشيء راه بقاو بالجوع، لا، هادشي كيساعدهم في هذه المناسبه ديال رمضان، كيستافدوا منها، كتخف منهم شويه ديال هذه القضيه ديال الغلاء. وهي واحد الحاجه زوينه، راه يعني كتحس به جات لك من الملك، جات لك من جلاله الملك، راه واحد الحاجه كتحس بها بالبركه، بحال كيما كيوقع القضيه ديال المسك اللي كيجيبوا من الحج. واش ما كاينش المسك في المغرب؟ راه كاين، ولكن داك الحج اللي كيجي كنقول له ودي غادي بغينا ديك البركه ديال الكعبه، ديك البركه ديال الحج، بحال هكذا. يعني دابا واحد الحاجه كتجي من جلاله الملك كيتهلا في الشعب ديالو، كنعتبروها واحد الحاجه يعني عندها واحد البركه ديال جلاله الملك، ضروري عزيزه. راه كاين واحد النسبه ديال الناس لاباس عليهم ما خصهم والو، ولكن الا وصلتهم شي حاجه من ديك القفه هذيك راه كيفرحوا. علاش؟ حيت واحد الحاجه جات من جلاله الملك، فيها البركه ديال جلاله الملك، صافي كيوقف براسو، الله يحفظه والله ينصرو، كيوقف على هذه القضيه هذه، وكتستافد واحد النسبه ديال المغاربه وكيفرحوا بهذه القفه هذه.